السلام عليكم، ورجعنا لكم فيديو جديد. اليوم رح نساوي معكم الطاجن المغربي، وهاي هو. شوفوا على هالمنظر، ورح نعمله بالفخارة. طبعا حنشوف المكونات كتير سهلة وبسيطة. رح ناخد جزرتين وبطاطا وبندورة باذنجان، وهون معنا بصلة مفرومة كبيرة، ومعنا شوية توم متروم نخليهم كبار شوي. وشو بتحب الشكل بالخضار مشكل، وطبعا اللحمة بعضمه أو اللحم موزات أو شرحات كله بيشتغل. وهون أنا حنزل أول شوية الخضار ورح شكلهم، وفي نحط كمان بروكلي. وهون حنشكلهم هيك بهالشكل، نحط طبقات. فيك حتى تحط اللحمة من تحت ما بيأثر، أو من فوق. بالآخر كله رح يستوي مع بعضه ورح يتنهنهوا. أطيب شيء نرجع للقديم، الفخار بيحفظ حرارة وكتير بيطلع الأكل فيه طيب. وهلا حنصف اللحمة شرايح، فيك تحط شرايح بعضمه، كله بيستوي وجربته أنا كتير طلع طيب. طبعا أول شي رح تشوف اللحمة هيك كبيرة، هي كلها حتصغر على السوي وتكش يعني. والكمية منا كتيرة هون أبدا، الخضار لأنها رح تدبل ورح تنزل نص الكمية. وراح أحط شوية كمان لحمة المدهنة لأني ما رح أحط سمنة أنا. واللحمة هاي لحمة الخروف كتير مدهنة، بتكفي هيك. وحرش لها شوية ملح وفلفل. منغطي الطاجين ومناخده على الفرن مثل ما هو، لا بده زلفان هاد ولا شي، لأنه الغطا محكم. ومنحطه على فرن حامي. وفيك تحطيه بهالطريقة بالصينية إذا ما عندك الفخارة. منغطيه بورقة زبدة، وبعدين منحط فوقه كمان قصدير، ومنسكرها كتير منيح من كل الأطراف مشان تحبس البخار. وكمان نحطها بالفرن لمدة ساعتين، وبتطلعي الخضرة كلها بتكون إن شاء الله استوت. طبعا الفرن عندي 250. وهون بعد ساعتين استوت اللحمة والخضرة، شايفين كيف مستوية ودايبة. حتى الكمية شلون كلها تقلت للنص. شوفوا كيف البطاطا دابت على الآخر. وهاي الجزر منهن هالخضرة على الآخر كلها مستوية، حتى اللحمة استوت كمان. وما بتطلع اللحمة معك ناشفة، بالعكس بتطلع كتير هيك طرية من جوا. وهيك بنسكب بالصحن ومنشوف تشكيلة الخضرة اللي فيها مع الألوان الحلوة. الريحة كتير بتشهي، وأكلة صحية يعني، ما فيها زيت مهدرج ولا فيها سمنة، على دهن اللحمة بس. وبيتقدم جنبها رز مفلفل أو رز سادة مثل ما بتحبه. أنا طابخة جنبها رز. وفيك تاكليه بالخبزة كمان. قلت إخواننا المصرية تغميس، نحنا كمان سوري بنحب التغميس بالخبز. وهيك طبخة كتير سهلة مثل ما شايفين، يعني للعزابية ولا البنات المتجوزين جديد راح يلاقوا الأكل كتير سهلة وبسيطة، ما فيها تعقيد، ما فيها أي شيء. وهي صيني كمان رح نشوفها كيف إذا مستوي الخضار بقلبها ولا لا. نرفع القصدير والورقة الزبدة. هلا بتشوفيها هيك تفكريها ما مستوية، بس تعي شوفي معنا الباذنجان. شوفوا كيف منهنة رايح دايب على الآخر.
كمان تشوف البطاطا، حبة البطاطا كمان دايبة. وهاي البروكلي ما عم تنشال من كتر ما منهنها، يعني منهنه يعني مستوي كتير، دايب مثل الزبدة. وهيك اجينا لنهاية الفيديو، ان شاء الله بيعجبكم، تعجبكم طريقتنا. كان طاجن كتير طيب، وان شاء الله بنشوفكم فيديو قادم. السلام عليكم.